درجه اختلاف الالوان عند درجه حراره الجزيئيات جوه داخل الذهب بتتلون وتدي لون مختلف. لو حد عارف في التاريخ العربي، حد سمع عن السيف الدمشقي؟ السيف الدمشقي، طب مميزات السيف الدمشقي من اصلب وافضل السيوف، حتى سيف عنترة كان من السيف الدمشقي. السيف الدمشقي معمول بالنانو تكنولوجي. يبقى اذا احنا موضوع النانو تكنولوجي ده ثابت. طب ايه علاقه بقى ده؟ علاقه ان الفرد العادي حتى وهو بيقرا الثقافه العاديه لو عنده جزئيات وخلفيات علميه يقدر من خلالها يحدد مقدار ثقافته وقيمتها. يبقى اذا الموضوع مهم في الثقافه العاديه للفرد والحضاره نفسها. الثقافه العلميه بقت محور لقياس المجتمعات. مقدار ما يحتوي الفرد من وحدات معرفه يسمى مقياس حضاري. يبقى اليونت اوف نوليدج اوف افري داي دي معناها النهارده انت بتتحصل على معلومه مقدارها قد ايه من العلم عشان تقدر في الاخر يبقى المجتمع ده قائم على اساس علمي ولا مش قائم على اساس علمي. لو جينا نبص لدي، احنا في بدايه الموضوع خالص من ايام سيدنا ادم كان موجود الانسان يحتاج الى الطعام، يبقى ده متطلب، يبقى لازم من خلاله يمارس بحث علمي. ازاي؟ لازم يمشي يدوق الاشياء، فلما يدوقها هيعرف مدى تاثيرها، طعمها حلو ولا طعمها وحش. لما يبقى طعمها حلو هينقل خبرته لستنا حواء، لا دي طعمها حلو، وبالتالي لابنائها. فاصبح انتقال المعرفه او انتقال العلم من جيل الى جيل من خلال التحدث، ثم هيجي بعد كده من خلال الوصايا الابويه، ان انت ازاي ان اب يوصل ده، لان لم تكن هناك كتاب. طيب المرحله الثانيه هي البيئه. لازم لما اقابل حيوان وحش، اقابل الحيوان الوحش، هذا الحيوان هيتهجم عليا، قدرت ادافع عن نفسي واعمل معرفه، اعمل معرفه من خلال علاقتي بيه، اعمل معرفه من خلال العلاقه مع هذا الحيوان. العلاقه مع هذا الحيوان يجب ان تنقل الى حد. حضرتك هنا بيتكون من خلال تفاعل الانسان مع بيئته مجموعه من الخبرات. هذه المجموعه من الخبرات تحولت الى مجموعه من المعرفه بالاشياء اللي موجوده. وانا نفسي تعيشوا تجربه في خيالكم ان انتوا تمسحوا الكره الارضيه خالص وانت اللي تبقى موجود، واختار بقى اللي بيتجوز ياخد مراته او ما ياخدهاش، ويبدا يمارس هذا الموضوع. هيبص يلاقي ايه؟ ان الحدث نفسه ان هو لازم يكتسب خبرات. تعبر عنها في موضوع الادب بقصه حي بن يقظان. لو حد قرا القصه دي، قصه حي بن يقظان. ده لو حد شاف الموضوع ده وازاي ان هو تفاعل مع الحيوانات ورضع من الغزاله وبقى ده. فاذا هنا المعرفه تقدر تتكون من خلال ده، وهو كان يقصد دي كويس. من خلال ده، من خلال التفاعلات ده تكون مجموعه من المعلومات والبيانات، وبالتالي اتبنت المعرفه. اعتقد ان احنا كلنا عارفين ان في فرق كبير جدا بين المعلومه والبيان. انا ممكن اسمع من حضرتك تقول لي ايه الفرق بينهم؟ ممكن يكون المعلومه هي اللي لها، هي الفاينل ريزلت، النتيجه النهائيه للبيان، انما البيان هي عباره عن معلومات، عن اجزاء وسيطيه توصلك المعلومه. يعني الرقم في حد ذاته بيان وليس. نقول الاول المعلومه ولا البيان؟ لا، البيان قبل المعلومه. البيان قبل المعلومه. اعتقد انت موافق على كده؟ اعتقد ان البيان مجموعه معلومات. البيان مجموعه معلومات، يعني المعلومه تسبق البيان. بس المعلومه في كلمه معلومه بتبقى الى حد ما شبيهه بالمسلمه. المعلومه شبيهه بالمسلمه زي ايه مثلا؟ مسلمه تشرق الشمس من المشرق، يعني دي معلومه. دي معلومه تمام. لكن عدد السعرات الحراريه اللي موجوده في اللي بتيجي من ده رقم، يبقى ده ايه؟ بيان. يبقى اذا انا بالفعل بيبقى عندي مجموعه من المعلومات بقدر احولها الى بيانات
والبيانات اقدر استخلص منها معلومات، ودي حاله مضطرده ما بين المعلومه والبيانات، برغم ان انت ما تقدرش تقول ان المعلومه بتسبق البيان او البيان بيسبق المعلومه، لان لو رجعنا للقصه الاولانيه ان الانسان ادعى ان كل علمه خالص من انتاجه، وهذا ليس حقيقه. ان كل علم الانسان ليس كان من انتاجه، هو قد علمه الله مع سيدنا ادم من خلال سيدنا ادم، ثم نقل سيدنا ادم هذه المعرفه من خلال الاجيال اللي موجوده. نيجي نشوف هنا التفاعلات بتاعته. التفاعلات طبعا بالتالي في تفاعلات ايجابيه وفي تفاعلات سلبيه، زي اللي انا عملتها دلوقتي، التليفون جالي وسبتكم ورحت اتصلت بيه، فده تفاعل سلبي وانا بعتذر لكم عليه تاني يعني. فتفاعلات ايجابيه ان احنا قاعدين مع بعض وبنتكلم في هذا الموضوع. يبقى اذا الحدث هنا ايه؟ الحدث ان من خلال التفاعلات، نفسي تبص على الاسهم بس كده، ادي المعلومات والبيانات اهوت التفاعلات بتاعته، ثم يتكون هنا حاجه اسمها علم الانسان. علم الانسان ده احد نواتج الانسان من خلال احتياجه للطعام، من خلال تفاعلاته اللي هو حزنه وفرحه، من خلال المعرفه، من خلال احتكاكه ببيته، اتكون بقى عندي مجموعه من العلم. العلم امتى يتحول الى سلوك؟ العلم او في سلوك يبقى قائم على اساس علم. النظريه لما بتحول لفعل، ان انا بطبق ده، ثم يتحول عرف المجتمع سواء كان ايجابيا او سلبيا الى عرف قائم على العلم، وبالتالي يصبح ثقافه. طيب لما نيجي نشوف الانتاج العلمي للانسان، الانتاج العلمي للانسان عباره عن حاجتين اتنين، عباره عن دراسته لنفسه ودراسته لمشاعره ودراسته لأنينه وأحزانه ودراسته لجوارحه في حد ذاتها، وعلم تاني بيختص بدراسته للبيئة ومدى استفادته منها، دراسته للشمس ومدى الاستظلال منها، ازاي يستظل من الشمس في وقت الحر، ازاي يشرب، ازاي يزرع. يبقى دي كلها مجموعة من الأشياء. فأصبح في هنا حاجتين اتنين، ان سلوك الانسان نفسه، وبالتالي هي ثقافته وان هي جايه من الناتج المعرفي له، ودراسه الشيء بحزم اي علمه، وبالتالي اصبحت ثقافه مجتمع او اصبحت ثقافه فرد. يجب ان تنفصل حتى لا يطغي شيء عن اخر. بيطغي شيء عن اخر ايه؟ انسانيات الانسان يجب أن تكون بجزء منفصل من خلال فنه وموسيقاه ونحته، ومن خلال إنتاجه العلمي، من خلال تفاعله مع البيئة، استخراج المعادن وتقييم الذهب وارتفاع النحاس والاتصالات. ده علم تاني. الجزء الثاني ده بيسميه الثقافة العلمية. الثقافة العلمية ليها مراحل تطورت فيها، مش هنسردها تاريخيا أكتر ما احنا هنقدر نقول على حاجة واحدة بس، إن هي عبارة عن علم الجماهير. الجماهير إزاي يبقى عندها علم؟ طيب لو جينا نشوف الجزئية ديت والوضع ده، هنلاقي إن الوزير اللي بيمسك وزارة البيئة بيختص بالبيئة فقط. طب لو ما عندوش ثقافة علمية عن التخطيط، أو ما عندوش ثقافة علمية عن علم السياسة في حد ذاته، أو ما عندوش ثقافة علمية بالقانون الدولي، بالتالي هو وزير بيئة يقدر يخطأ جدا في إدار الموارد البيئية، وبالتالي ما نقدرش نحافظ على ده. يبقى الثقافة العلمية هنا مهمة لوزير البيئة عشان يقدر يعرف ياخد قرارات على أساس صحيح. ليه؟ لأن ده بيساعده على وجود تناسق بينه وبين الوزارات التانية، وجود تناسق بينه وبين الوزارات اللي موجود.
عايز اقول لكم ان الثقافه العلميه مشروع مجتمع يجب ان يهتم به كل المجتمع نفسه اذا اراد ان ينهض، اذا اراد ان يواكب الحضاره. عاوز اقول ان الثقافه العلميه كمان بقت مقياس من مقاييس الامه. في البدايه الثقافه العلميه ما كانش فيها اهتمام نتيجه ان الانتاج العلمي كان بسيط، بالتالي هتقدر من خلال ده ان كل ما الانتاج العلمي يزيد كل ما الثقافه العلميه تزيد. لو جينا نشوف اقول لكم على حاجه مهمه جدا مثلا، وده جزء مهم، الهندسه الوراثيه. لو احنا في تخصصات مختلفه ممكن اكون انا درست هندسه وراثيه، لكن الهندسه الوراثيه هنا هل الناس تعرف هندسه وراثيه؟ طيب ليه بترفض منتجاتها؟ ده نتيجه نقص ثقافه علميه موجوده في المجتمع. يبقى بالتالي انت كمان عديت شيء وانت ما تعرفوش. ده جزء. في حاجه مهمه جدا الناس كلها بتسمع عنها، هل في مبيدات مسرطنه؟ دي قضيه الجرايد المصريه كتبت فيها اجزاء كبيره جدا من الصحف. هل في مبيدات مسرطنه؟ هل في مصطلح علمي يسمى مبيدات مسرطنه؟ لا يوجد مصطلح علمي يسمى مبيدات مسرطنه. يبقى اذا حتى ده طغى على العلم. انا احكي لكم على حاجه ظريفه، لو حد فاكر حاجه اسمها جريده الشعب. بالظبط. جريده الشعب كنت انا يعني في البدايه كده، فكنت بشتري جورنال الشعب نتيجه قالوا ان هيبوظوا الزراعه ومش هيبوظوا الزراعه. فشوف قالوا هو بيعادل الهندسه الوراثيه وجايب دليل. فلما جاب دليل، هو الدليل بتاعه ايه؟ الدليل بتاعه جايب حاجه اسمها البلازميد من بكتيريا، وقال ان هم بيخربوا في الزراعه. فضر المجتمع، وكان يمثل في هذه المرحله مرحله معارضه، وبالتالي كان يؤخذ كلامه على انه مصداقيه. يبقى قد ايه وجهه نظر المجتمع كمان بتتاثر بمدى معرفته ومدى ما يملك من وحدات المعرفه ومن وحدات العلم. الدنيا طبعا ضايقت، هاجت، حصل اللي حصل، لكن في الاخر اللي كلامه لم يكن صحيحا بالمره، لان البلازميد ده عباره عن DNA حلقي داخل البكتيريا يحمل مضاداتها، قدرتها على تحمل المضادات الحيويه. ليس له علاقه مطلقا بمنتجات مهندسه وراثيه. فيما بعد الامر اتطور يبقى اذا اللي مطلوب عندنا هنا في موضوع الثقافه العلميه ان تتكون لغه تختلف عن لغه العلماء، لغه تخرج تماما من لغه هذا الكتاب. ان انا يبقى عندي كتاب زي كده، ده كتاب يقراه علماء متخصصين في مجال، هيتكلم عن اقتصاديات زراعه او يتكلم عن جينات او يتكلم عن حاجه الى لغه يفهمها المجتمع. عندنا اجزاء من ضمن الاجزاء اللي موجوده مشكله كبيره جدا ان دايما ناخد قرارات، يعني بناخد قرارات، مجموعه من القرارات، هذه المجموعه من القرارات بتتاخد ياخدها صانع القرار، سواء وزير، سواء رئيس وزراء، سواء رئيس جمهوريه، بياخد مجموعه من القرارات دون ان يعرف الشعب مدى تاثيره. برغم ان ده جزء سياسه وملوش حاجه، لانها جزء من الثقافه، القانون، كيف تصالح الناس مع القانون، ده يحتاج جزء من الثقافه العلميه. برغم ان احنا كلنا بناخد شعاع وبتدخل كهرباء، لان الكهرباء في حد ذاتها ليها الوان وليها اطياف، ويجب ان تكون بموجات معينه حتى لا تستطيع ان تؤثر على حالتك النفسيه. ده نوع من انواع الثقافه العلميه. يبقى لازم مدى تاثير الثقافه العلميه، ما دام في تكنولوجي يبقى لازم يبقى عندي جزء من الثقافه العلميه، عندي هذا العمق اللي اقدر استخدمه من خلاله، اقدر اشوف ده، مش فقط اقدر استخدم الشيء روتين، لا، مدى علاقتي بيه عشان اقدر احدد وضعه ايه وشكله ونظامه ايه. اعتقد
اعتقد ان الشكل اللي فات كان واضح، لو حد فيه عنده تساؤل فيه ولا حاجه. في حد؟ احنا اتفقنا على موضوع ان نقل المعرفه. حد عارف احنا ازاي سيدنا ادم طبعا حصل اللي كان بيحصل تزاوج ما بين الفيميل والميل، وبعد كده بتتنقل. يبقى اذا مادتنا الوراثيه او قدرتنا على الحياه نقدر ننقلها. حضرتك معايا؟ لكن قدرتنا على المعرفه ما كناش نقدر ننقلها. طب قدرتنا على المعرفه نقدر ننقلها ازاي؟ نقدر ننقلها ازاي؟ كان لازم يبقى في مرحله من مراحل البشريه يتعلم الانسان الكتاب، ان الانسان يقدر يدون ويعرف. التليفون جوه. فدي الجزئيه بتاعت موضوع الثقافه العلميه ومدى فكرتها. احنا تقريبا عاملين 6 محاور. دي كان دوري ان انا اقول المقدمه. في ضيف كان اسمه الدكتور طارق سيد توفيق، وده ابن عالم من الاثار الكبير الدكتور سيد توفيق، وهو المفروض مين؟ في حد؟ طب انا اسف جدا. هو المفروض يقول المحاضره، فهو اتحاش عند الدائري، فانا بسرعه قبل ما يجي فرحت انا عامل مجموعه بالحاجات. اعتقد ان هو بدا يمشي اهو. يا رب يجي. طب نفكر في حاجه كده مع بعض. علاقه بقى العلم ايوه يا دكتور طارق. ايوه. طيب انت حضرتك فين دلوقتي؟ حضرتك فين؟ طيب ماشي ماشي خلاص. في انتظارك في انتظار. طبعا لازم تيجي ونشوفك طبعا. ماشي. لا مفيش حاجه. احنا حظنا وحش وفي انتظارك ان شاء الله. الله يخليك. مع السلامه. نسأل على دكتور طارق الأفندي؟ لا ده الدكتور طارق سيد توفيق. انا عارف ظروف الدكتور طارق الأفندي، وانا عارف ظروفه واتصلت بيه. ربنا يخليك. فنسأل على موضوع بقى ايه الفرق بين العلم والمعرفة؟ يعني ايه العلاقة بينهم، عشان يبقى احنا خرجنا بحاجة بس قبل ما نتنقل على المحاضرة الثانية اللي انا جهزتها في ربع ساعة. وجهة نظر العلم هو يعني نتفق ان العلم هو دراسه. العلم عباره عن ماده، مجال عباره عن ماده لها اركان معينه، وان ده بيبقى نتيجه تكون خبرات الانسان وتفاعلاته، بيكون في الاخر عنده معرفه. هذه المعرفه تؤدي الى دراسه الشيء بحزم، وبالتالي يتكون العلم. طيب في حاجه ثانيه يقول لك ان العلم هو مبدا المعرفه. العلم هو ايه؟ هو مبدأ المعرفة. تعالوا نشوفها سوا هنا. ده طبعا مراحل التطورية في وجود الثورات الصناعية ومدى التأثير العلمي فيها، ومدى وجود التلوث وعدم إدراك الإنسان لآثاره الضارة. وده كان نوع من نقص المعرفة، إن هو دايما كان عايز المنتج دون أن يبحث عن أثر ما يصنع، وبالتالي أدى إلى وجود تلوث وتدمير للموارد وفقد لأشياء موجودة تعتبر موجودة عنده.
العلم مختصر قلنا ان هو دراسة الشيء بحسب، وقلنا ان المعرفة ومن خلالها بتيجي قبلها المعلومات والبيانات والتي تؤدي الى المعرفة. فده بيكون علاقة ما بين العلم والمعرفة. العلم هو مبدأ المعرفة. طب الثقافة عندما يتحول العلم والمعرفة إلى سلوك الإنسان يعتبر تحول إلى ثقافة الإنسان. ده بقى ثقافة، جزء من الثقافة. يبقى دخول العلم والمعرفة في سلوك الإنسان يؤدي إلى ناتج ثقافي. ايه موضوع اخلاقيات البحث العلمي ده بقى اللي احنا نبدا نشوفه مع بعض. طبعا من العيب جدا ان انت تاخد محاضره غيرك تقولها، لكن نتيجه الظروف اللي حصلت فلازم نعرف يعني ايه اخلاقيات بحث علمي. هو مش من العيب انك تاخد محاضره، من العيب انك تنسبها لنفسك. انها مش عيب. ده صحيح، ما هو ده جزء هنقوله يعني. انما مش عيب ان انا اقولها يعني. هو تعرف او يقارن يعني ده دي حكم يعني. اخلاقيات الباحث العلمي قلنا في صفات معينه لازم الباحث العلمي لازم يبقى موجود عليه. البحث العلمي لو حد عارف درس او قرا شويه في الفلسفه فهيلاقي ان المؤسس البحث العلمي في العصر الحديث هو في ناس قبل كده يعني. هو حد اسمه فرانسيس بيكون. ومعلش انا هقول التجربه. هو فرانسيس بيكون ورث مكتبه كبيره جدا عن جده، وكان طبيب الاسره ملكه. ولما كان طبيب الاسره الملكه كان باباه طبيب، وبالتالي استمرت المكتبه. لكن هو في العصر اللي هو كان موجود فيه كان اقل المنتجين علميا في هذا العصر. في ناس كتير جدا انتجت، اكتشفت عناصر وعادت اكتشفت الدوره الدمويه و طفره كبيره جدا في موضوع استخدام الفحم واستخدام في السفر وتنقيب عن اشياء معينه. لكن هو عمل حاجه ظريفه جدا، لانه هو كان متكاسل شويه. اعتمد على الملاحظه والتجريب. والملاحظه والتجريب هو عمل حاجه بسيطه جدا. هو كان عنده دجاجه وذبحها وراح حطها في التلج. لما راح حطها في التلج عدى فتره معينه وراح يشوف هذه الدجاجه جرى لها هل هي فسدت ولا ما فسدتش. اخذ الدجاجه لقاها ما فسدتش وقال ان التجربه نجحت. ده تقريبا موضوع تاسيس البحث العلمي في حد ذاته، اللي هو المنهج التجريبي في حد ذاته، اللي هو يعتمد على ان انا بلاحظ بلاحظ حاجه معينه، وليكن مثلا نمثلها بوجود طفل مثلا. هذه انا قريتها في جمعيه تسمى جمعيه الثقافه العلميه الاردنيه، جايبينها بمثل كويس جدا عشان يبسط يعني ايه بحث علمي. ان عندك طفل، هذا الطفل يحبو على الارض فيلاقي شيء معين، فالشيء المعين هيبدا يشوفه. لما يبدا يشوفه بقى دي ملاحظه. لما بقى ملاحظه هيبدا يتناولها، يفرض فرضيه الاول في دماغه. لما يفرض فرضيه هيبدا يتناولها. لما يبدا يتناولها هيقرر هو هيعمل فيها ايه. فالشيء ده لانه هو طفل فيحطها بقه يتذوقها، والتذوق لان دي وسيله الدراسه الوحيده عنده هي وسيله التذوق، وبالتالي ان هو هيشوف اثرها. لا اما هيفرح بيها جدا لا اما هيسخ منها جدا، وبالتالي هيقول هينقل نتائجه. بقت دي النتائج عنده خلاص، النتائج وتحليلاته. هيبدا يعمل ديليفري للنتائج بتاعته لحد تاني، وبالتالي ده يعتبر
تلخيص بسيط جدا لخطوات البحث العلمي. طبعا دي اساليب التدريب وحاجات دي، وبنتكلم ليه بقى على موضوع الاخلاقيات البحث العلمي. طبعا اكتر ما فينا احنا بيميزنا احنا عن الكائنات الثانيه هو موضوع الاخلاق. يعني موضوع الاخلاق حتى يعني في يوم البعث ان كل الكائنات خلاص يفصل الرحمن بينهم وبقى يا ليتني كنت ترابا وخلاص الموضوع كله، لكن لا يتحاسب ومن يملك هذا العقل. ليه؟ لانه احد مميزاته الاجتماعيه جدا هو قدرته على تنظيم نفسه بوضع قوانين وبوضع اعراف معينه. القوانين والاعراف معينه بتتحول الى اخلاق. بتتحول الى اخلاق. موضوع الصدق ده يعني ما اعتقدش ان في باحث هيكسب، لانه ده ما يعتبرش باحث. في حاجات هنقولها ان حصلت. يعني كان في مرشح، حد مترشح لرئاسه الوزراء مع ديفيد كاميرون، والحزب بتاعه كان مرشح وخلاص، يمكن اصواته كانت اعلى كمان. تم التبليغ عنه، بس هم وصلوا موضوع الاخلاقيات ده، تم التبليغ عنه على حاجه معينه. ايه الحاجه المعينه دي؟ ان هو استغل مجموعه من زمايله ان هم يكتبوا له في رساله الدكتوراه بتاعته. السلام عليكم. يكتبوا له في رساله الدكتوراه. وطبعا هو على طول قدم استقالته من موضوع الترشيح. سفير رئيس المجر برغم ان هو واخد دكتوراه في الرياضه، يعني واخد دكتوراه في الجيمز. ده كان احد مرشحي رئيس المجر، وكانت فضيحه كبيره جدا ان هو ازاي نقل صفحات معينه بشكل كبير جدا في رساله الدكتوراه بتاعته، وهو هيترشح رئيس مجر وبقى رئيس مجر. ده خلاص بقت مشكله كبيره ومشكله سياسيه كمان في المجر. يبقى اذا اخلاقيات البحث العلمي كمان اهو، لان انا بحيد العوامل وبدرسها وبقول ان انا مجتمع ماشي على اساس علمي، يبقى بحترم العلم، يبقى بالتالي من لا يصدق في العلم يجب ان تسلب درجاته العلميه. ودي بقى الجزاءات اللي موجوده، ان انا لازم تسحب. لو حد عارف اخذ ماجستير ودكتوراه فبيقولوا عليه كده تم منحه، وما منح يمكن ان ينزع. يبقى تم منح رساله ماجستير او رساله دكتوراه، وبالتالي ما منح يمكن ان ينزع في حالات معينه. الاكسكلوجنز او المس ايثكس بقى لو معانا. تمام. موضوع الامانه ده مفروض منه، لان الصدق والامانه والعداله، كلمه عداله دي مهمه جدا. يعني ايه عداله؟ يعني انا بدرس مجموعه من العوامل، مش العداله بتاعتنا اللي موجوده، مش عداله المجتمع. هو كله لو شخص عنده صدق وعنده امانه يبقى بالتالي هيبقى عادل جدا في دراسته للعوامل لظاهره معينه، وبالتالي يقدر يعرفها بحزم، وهو هدف العلم نفسه. والعفه طبعا، كلمه العفه دي هو مقصد بها حاجه ثانيه هنا، ان انت ممكن تكون بتعمل بحوث كويس جدا وامين فيها وعندك صدق ودراسه العوامل وبتنشرها في مكان كويس، لكن بتتاجر بيها. فده المقصد بالعفه. وكلمه بتتاجر بيها يعني انت وصلت لحاجه معينه، وصلت البكتيريا تقاوم وليكن اشعاع في توشكه معينه، حد محتاجها منك خلاف بلدك، وانت عامل البحث كويس جدا اهو، بس انت تاخد فلوس كويسه ببيع. فكلمه العفه ان انا اعف عن ده، لا، انا عندي مبدا وقيمه بقدر امشي عليه، ان انا مش جاست امين في البحث العلمي، مش جاست صادق في دراسه العوامل، لا، ده انا سلوكياتي كمان بتعكس هذا الشيء. بس هو الواقع العلمي العملي في الموضوع دوت
هو حسب مين اللي ساعدك في اتخاذ البحث العلمي. مثلا كليتك او جامعتك. ماشي، انت دي تفريعه معينه، لكن انا هقول لك هو البحث العلمي بالطبع بيحتاج الى تمويل، وان تمويله بيبقى معروف، لا اما تمويل من قطاع خاص، لا اما تمويل من قطاع حكومي، لا اما تمويل من قطاع عالمي. يعني قطاع عالمي يتعلق بمؤسسات عالميه. لا انا اقصد شيء اخر، معلش انا قصدي ان لو مثلا كليتك او جامعتك او الوطن اللي انت عايش فيه هو اللي مول الابحاث بتاعتك وطلعت فاينل ريزلت، بقى واجب ان الكليه او الجامعه او الوطن ده هو اللي يستفيد منه. انما لو انت كباحث معتمد على نفسك ابحاثك وطلعت فاينل ريزلت مع نفسك، فانت مؤهل انك تبيعها لاي حد او مؤهل انك تديها لاي حد او اي حد. دي وجهه نظر صحيحه، بس النقطه اللي بعدها تجيبها لك بقى. لا بمعنى مثلا انت مثلا اكتشفت بكتيريا، انت كواحد في معمل خاص اكتشف بكتيريا، فاللي عرض بكتيريا، او انا طبعا مش هتكلم من الناحيه الماليه، انا بتكلم تمام. اتفضل. فاللي هيستفيد منه هو اللي هيبيع له الفكره او الفاينل ريزلتس اللي هو وصل له. انما لو تنام متمسك ان انا لا يعني كليتي او جامعتي او لان هو دي اون فاينل ريزلتس نوت بابليك فاينل ريزلتس، فهي دي نقطه هبيعها لاي حد، هبيعها لاي حد هيقدر يفاليويت المعلومه. انما المشكله مش عايز ارجع برضه لحته ان هل الوطن او الكليه او الجامعه اللي انت فيها بتعرف تستفيد معلومه ولا لا. انما انا قصدي ان حسب مصادر التمويل، لو انا اللي ممولها فعلا من حقي ان انا اديها لاي حد او ابيعها لاي حد. بتتكلم في نقطه تمام، بتتكلم في نقطه كويسه، ماشي، ما فيش فيها مشكله جدا، وده ادى لحاجه مهمه جدا. يعني انت بتروح من هنا في ناس لا ده انا اجيبها لك بشكل مختلف. انت في الحاله دي بتملك القرار على اساس انت بتصرف على نفسك. اصبح الموضوع موضوع فلوس، مش كده ولا انا غلطان؟ موضوع فلوس وابحاث، مش فلوس بس. لا معلش، الموضوع فلوس في الاخر. يعني الموضوع موضوع فلوس، ان انا بجهدي الشخصي بعرقي ببيرسونال كوميونيكيشنز رحت عملت الدنيا بحالها وبقى معايا حاجه. مع الفاينل ريزلت اللي في الاخر ده في الاخر معلش بيتحدد فيه عامل تربيه الباحث نفسه، مش حاجه ثانيه. عامل تربيه مدى تاثره بالبيئه التي نشا فيها. لو هو تاثر بهذه البيئه وتكون لديه شعور بها، هنا هيختار. بس مش لازم يختار الوطن، مش لازم يختار الوطن، بس هو لو اختار الوطن يبقى افضل. انا ده وجهه نظري. طبعا يعني انا بص، انا برضه انا مش عايز اخرجها من المحور الاساسي اللي احنا بنشتغل عليه، لانه واضح ان لسه في كتير. بس انا قصدي ان مثال مثلا زراعه القمح اللي موجوده دلوقتي، الفلاح اللي بيزرع القمح في ارضه من حقه يا اما يبيعه للحكومه ب 400 ولا ب 500 جنيه او يبيعه في الاسواق العالميه ب 700 جنيه. فهو لو باعه في الاسواق العالميه ب 700 جنيه مش هنقدر نعيده. انا بس بحاول اقربها شويه. لا انا سامعك، انت جيت لي في حتتي يعني. اتفضل. معايا حضرتك قصدي؟ يعني حتى يعني احنا انا كبزنس مان، يعني طبعا كراجل بشتغل في الاقتصاد وبشتغل في البزنس، دي من النقط المهمه اللي انا بشتغل عليها. ان هل منفعه الفلاح ان يدي لبلده او المكان اللي هو فيه بنص ثمن الاسواق العالميه، ولا يبيع في الاسواق العالميه وفي الاخر فلوس هتجيله برضه فيزرع مساحه اكبر؟ سيدي الفاضل معلش انا هستخدم الميكروفون لسبب معين، لان الكلام ده مهم جدا. اولا تحديد السعر العالمي تحديد ظالم جدا للفلاح المصري. يبقى اذا انا ما بدلوش اختيار، ده انا ظالمه اساسا. السعر المحلي مش السعر العالمي. السعر المحلي. السعر المحلي. ثانيا وده الاهم، ان الميكنه اللي موجوده في العالم الخارجي وتحديد اساس سعر القمح على المستوى العالمي بمقدار التكلفه والانتاج، والبورصات بتاع القمح في حد ذاتها كمان بتختلف كل وجزء عن العمليات وتكلفتها ووضعها بالشكل اللي موجود. احنا حاولنا في ان احنا نربط او نعلي السعر زي اللي موجود في الاسعار العالميه، لكن ده كمان كان هيأثر على موضوع سعر الرغيف ودوره انتاج الخبز دي جزئيه معينه.
انطلق وحصل مجموعه من الاشياء معينه واشياء معلش مش لازم نقولها دلوقتي لان احنا مش بصدد ده. وفي على فكره محاضره كامله يا ريت ان شاء الله تبقى لنا فيها، في محاضره كامله عن القمح هتبقى في الثقافه العلميه، زي ما في محاضره كامله عن القطن، زي ما في محاضره كامله عن القصب، زي ما موجود كل اللي حضرتك في هذه المجموعه. طب انا عايز حضرتك تتكلم من وجهه نظر الفلاح او اللي هو عندنا دلوقتي الباحث. الفلاح المصري، الفلاح المصري انا باكد واظل الاخر نفس عندي اقوله ان اكتر حد مظلوم في مصر من قبل الثوره من بعد الثوره هو الفلاح المصري. طبعا. من قبل ثوره 52 كان في الترحيل، وبعد ثوره 52 ملكوا الارض بس اكتووا بنار الاسعار. بعد 25 يناير بيهددوه بحرق اموال. هو ده بقى يبقى احنا بنتكلم في هنا، معلش دي اخلاقيات مجتمع. اخلاق مجتمع، احنا بصدد هنا عشان نغير من مفهوم المجتمع وبالتالي يؤدي الى تغيير اخلاقيات وسلوك. وده الهدف الاساسي من مجموعه العلم القافي، ان الناس كلها تعرف يعني ايه علم، ان الناس تفهم معطياتها ومواردها على اساس علم. ده الهدف الاساسي من هذه المجموعه. لان اتفضل. حصل الموضوع خد استرسال معين. انا اسف يعني. اللي بس عاوز اكد عليه على كلام الاستاذ في فكره ان العفه في حد ذاتها كعفه هي فعلا من لوازم البحث العلمي ولا هي فضيله؟ لا، هي تعتبر لازمه من لوازم البحث. هي برضه بنفس المنطق، حاجه خاصه بيا انا، رغم ان انا بفضل الموضوع يروح. مفيش حد سيدي الفاضل، مفيش حد بيقدر يعمل بحث علمي بمفرده في معمله الا من خلال لجان كتير جدا بتبقى مشرفه على ده. انا لما بتكلم على بحث علمي انا ما بتكلمش على شيء نظري ان انا اقدر اطلع كتاب، لا انا بتكلم على شيء تطبيقي منتج. مظبوط، يعني هو انا بطلع منتج، هذا المنتج لازم يمر بمراحل وعمليات معينه، هذه المراحل يجب ان تعتمد، لا يعتمد فقط ان انا انشره في مجله عالميه. مجله عالميه. انا بوفر على مجله علميه عالميه وليكن الساينس نيتشر. الشركات هي اللي بتتولى مسؤوليه. اذا يبقى انا عندي بحث علمي قطاع خاص. هو اعتقد ده المطلوب. وده موجود وبدا ينشئ. موجود. وكان قبل كده بدا يتكون. لكن هي اعتقد ان في بلد زي مصر احنا محتاجين مجتمع علمي وطني. مش محتاجين وطني، بس محتاج في الاساس سلطه او نظام. اذا هنتكلم في سياسه العلم وليس الثقافه العلميه. هنتكلم في اداره العلم. هو احنا طبعا يعني هو ده لاحق للرولز والبيهيفيرز يعني انا المفروض ان انا عشان ابقى ريسيرشر او ابتدي باحث اخش بحث علمي يبقى عندي رايتس معين، عندي عقيده، عندي دي لو توفرت عندي هبقى باحث كويس. يعني يبقى عندي اركان عقيده. طبعا لو انا عندي عقيده هيبقى عندي عفه. يعني دي لوازم الاخلاقيات. يعني يمكن حضراتكم لو فاكرين الفيديو واحنا بنعرضه فكان في شريحه وقلنا قبل التكنولوجي وقبل العلم وقبل المعرفه وقبل الثقافه الفرد نفسه شامل الاخلاق. طبعا. الموضوع عن موضوع الاخلاقيات لها فلسفات كتيره وتعريفات كتيره وبالتالي تختلف من مجتمع لمجتمع. لكن احنا بنتكلم عن مهنيه البحث العلمي وبالتالي الاخلاق المرتبطه بمهنيه البحث العلمي. اصل العفه دي شيء. سيدي الفاضل، خليني اقول لك ان انت سبقتنا شويه بموضوع حقوق الملكيه الفكريه. وان موضوع حقوق الملكيه الفكريه النهارده بقى موجود سيريال نمبر على اي منتج على مستوى العالم. رقم بيتحط مين
ده ومين اللي هياخد ده وعائد ده. ما حدش هو الملكيه الفكريه. سرقت او هاكرز دخل عليك سرق حاجه. وليكن انت حضرتك بتتكلم عن حقوق الملكيه الفكريه في الاشياء الثقافيه. لا بنتكلم على منتجات. المنتجات في اجزاء بنقدر، ده قانون منفصل بحد ذاته، لكن في محكمه له. تمام. العالم تنبه له. تمام. والحرب الان هي حرب معلومه في الاساس. لا، حرب اختراعات حرب معلومه قبل الاختراعات. الحرب الاساسيه قبل اي شيء هي حرب معلومه. لا، انا قصدي ان دلوقتي حرب الحقوق. يعني كلنا شايفين الحرب ما بين ابل وسامسونج. لو جينا هنتكلم على موضوع، معلش نسيبنا نخلص المحاضره ونفتح باب النقاش. خلاص؟ ماشي. على اساس لان في نقط كتيره، ولما اللي حضرتك قلته ولما بس انا حبيت موضوع القمح دايما بيستفزني بس. ماشي. فطبعا موضوع المصداقيه ان ده مفروض منه. كلمه مهنيه يعني ايه؟ يعني ايه حد بقى نقولها دايما اللفظ الدارج اللي بقى في الشارع المصري اللي يقول لك ده بروفيشنال. بروفيشنال يعني بيعرف ادوات شغله. ما حدش هيقدر ينجح الا لما يكون عارف ادوات شغله. ما بالك اللي بيشتغل في البحث العلمي؟ واحد عنده كمبيوتر، عنده جهاز هيقدر يشتغل عليه الا ما يعمله. هنا تيجي بقى الاخلاقيات. تيجي الاخلاقيات ازاي في المهنيه؟ ممكن لا، انا عندي الجهاز عندي السوفت وير بتاعه هو من غير سوفت وير ما يسواش حاجه. لكن السوفت وير مخليه بنص مليون جنيه. فانا اقدر اخد كوبي من السوفت وير واقدر اوزعها على الناس. فبالتالي الاخلاقيات مهمه حتى في المهنيه. السلامه طبعا، السلامه دي وضع كبير جدا، سواء ونشا من فترات من ساعه الثوره الصناعيه، الامن الصناعي، ثم النهارده عندنا الامن الحيوي. النهارده بقى في الامن الحيوي، ان انت ازاي بتنتج منتج. يعني من ضمن الحاجات النشأة التكوينيه لفيروس الايدز مثلا انه تم تصنيعه في احد المعامل. من ضمن السلامه ان هل اخد خليه من انسان واعمل له استنساخ ولا لا؟ هل ده يؤدي الى سلامه المجتمع ولا لا يؤدي الى سلامه المجتمع؟ هل يؤدي الى سلامه الفرد ولا لا؟ سلامه الفرد لو انا بشتغل على الفيروس بتاع انفلونزا طيور. طيب لو في عندي كابينات معينه في زي مكان يتم العمل فيه حفاظا على سلامه الباحث واجراء التجربه والمكان والمجتمع، لان تسريب جزيء واحد من الفيروس او نسخه واحده من الفيروس ده، ويجوز الجمع ما بين كلمه جزيء وما بين كلمه نسخه. ليه؟ لان الفيروس كائن شبه حي. الموافقه ان هو يتوافق، يعني في معذره في ناس بتشتغل دلوقتي زي ما احنا عارفين ان في عندي حاجتين اتنين مهمين، ان هل اشتغل بحث تطبيقي ولا بحث ينشئ المعرفه؟ يعني اشتغل الاول. يعني دلوقتي انا في بحث للبحث نفسه، كلمه بحث للبحث اللي بيسموه البيزك ريسيرش. الادب؟ لا مش في الادب، احنا بنتكلم دايما على يعني الحصول على درجه علميه معينه. لا، بيزك ريسيرش مش درجه علميه خالص. بيزك ريسيرش المقصود بيها ان هذا الشيء غير متعارف عليه وبدرسه، لكن ما استفدتش منه تطبيقيا، لم يكون داخل المجتمع منتج. فهنا بتيجي استراتيجيه المجتمع بتتبنى على الاساس ده. يعني انا احكي لكم على حاجه صغيره جدا. الولايات المتحده الامريكيه صرفت قبل في التسعينات 6 مليار دولار على نبات اسمه السكر، وصرفت 3 مليار دولار على حاجه اسمها سنجل نوكليوتايد بوليمورفيزم ملهاش تاثير منتج.
بعد ما صرفوا كده كان طلع الوقود الحيوي من خلال السرجة، لان كانت دي تجارب، وطلع النهارده ان انا ازاي اقدر الاختلاف ما بين التوائم والتوائم المتماثله كمان. فده بيزك ريسيرش بيؤدي الى ابلكيشن او برودكشن في الاخر، يعني يوسفول يعني ولا بيديني في الاخر بياخد دورته بقى. بياخد براءة اختراع، وبعد براءة اختراع بيبقى استخدام، وبعد كده بيبقى ده علم بيسموه علم البيزنس يعني. ان انا في الاخر لازم يبقى باخد دي اقدر اعمل امبلمنتيشن، يعني لازم اطبقها بالظبط. موضوع الدقه ده الدقه لازم تبقى موجوده في الباحث، لان لو اختل عامل من العوامل اللي بتندرس هيبدا ينحرف عن النتائج الصحيحه، وبالتالي يعتبر بحثه داخل المضمار. العوامل مش هتبقى مكتمله، وبالتالي اقدر اقول زي اللي اتناقشنا فيه ان هذا الباحث لم يكن دقيقا، هو كان ماضي انت مندوب للتجربه. المسؤوليه طبعا ده مفروض منها. الامانه العلميه ما فيش باحث هيبقى عنده يبقى لص في العلم، لانه لو اصبح لص في العلم يبقى الموضوع منع، ما يعتبرش علم، نقدر نسميه اي حاجه ثانيه. التعاون عاوز اقول لكم ان الفكره بتاعت كان زمان بيتقال موضوع ان انا لازم اعمل تيم وورك، او ان احنا قلبناها بقى فريق عمل، بنقولها فريق عمل. النهارده نتيجه الاتصالات وتطورها، وان ازاي تقدر تعمل كل شغلك وانت قاعد على الترابيزه في البيت، بقى في حاجه اسمها النتورك. وكلمه نتورك بقت مفيده جدا. ازاي؟ معلش انا هضرب مثل في القمح. وهقول لكم على حاجه في القمح بعد ما نخلص هذا المثال. في مراكز عالميه بتدير القمح على مستوى العالم من خلال النتورك. انا عندي مزرعه في افريقيا، ومزرعه في اسيا، ومزرعه في امريكا الجنوبيه، في كل ده في اكثر من دوله. كيف احصل على هذه النتائج وسلوك هذه النباتات في جزء من السنه من خلال النتورك. ان انا عندي مجموعه من الاشياء تقاوم مرض معين، اقدر اقيمها في اكثر مكان على الكره الارضيه، وبالتالي اقول ان اللي يصلح للإنتاج هو هذا النبات. القصة في مصر في موضوع القمح موجودة بشكل مستفز. احنا لو ركزنا على العلم أكتر من القمح هنحل القمح وغير القمح. لكن احنا بنركز على القمح عشان ما نركزش على العلم. فلازم نبقى فاهمين ده كويس. لو جينا نرجع معلش للشكل الاولاني تاني، ان الانسان ينقسم الى رغبه اكل لازم ياكل، وتفاعل مع بيئته، ثم ينتقل ليكون معلومه وبيان ومعرفه، ثم يصل الى مرحله العلم ومرحله الثقافه، ويصل الى كائن متطور في سلوكه وفي اجتماعياته بحكم تعريفه وانفصاله عن السلم التطوري، لو كان هذا السلم التطوري صح. يبقى هيتم واقف فين الانسان؟ هنتنين احنا واقفين فين في مصر؟ عند قضيه القمح، عند قضيه الاكل بس. لكن احنا لو انتقلنا وعدينا شويه وتمينا ازاي نعرف مشاكلنا على اساس علمي، هنحل القمح وغير القمح، ونعرف ايه الارض اللي نقدر نزرعها وايه الارض اللي ما نقدرش نزرعها. هنقدر نعرف بالظبط احنا نقدر ناكل القمح بس، ولا نقدر ناكل القمح مخلوط باشياء اخرى. فهي القصه ان احنا اتنينا محصورين في ده. لا، احنا يجب ان نتخطى ده لنصل الى مرحله اعمق بكثير في دراسه البيئه المصريه ومكوناتها.
وعاوز اقول لكم رحم الله الملك فؤاد. وايه المناسبه؟ الملك فؤاد هو اساس تكوين المتحف الزراعي المصري، وهو اساس تعريف الفلورا المصريه. وكلمه الفلورا المصريه تعني جميع النباتات التي تحويها البيئه المصريه. شايفين قد ايه كانوا مهتمين بالبيئه؟ يبقى اذا الوضع مختلف. الوضع مش قمح، الوضع مش اكل. الوضع ان انت تتعرف على كل ركن من اركان بلدك، وبالتالي تقدر تعرف ايه المشكله الخاصه عندك، وبالتالي تقدر تحلها. كلمه سريه المعلومات، سريه المعلومات وعدم سريتها، هو طبعا في ابحاث زي موضوع جماعه الفيزيائيين لما كانوا بيشتغلوا على الطاقه النوويه وانتاج القنبله الذريه في الاربعينات، وبالتالي ده غير متاح. اتكرر نفس الموقف في التسعينات وهم بيحللوا الشفره الوراثيه للانسان، وكانت انفردت بيها الولايات المتحده الامريكيه. ولما انفردت بيها الولايات المتحده الامريكيه حجبت المعلومات عن جميع الدول. قدم تظلمات ايطاليا وانجلترا وفرنسا واليابان، واحتاجت بعض الميزانيات والقوى البشريه المدربه الولايات المتحده الامريكيه، فبدات الدول المتعاونه ان تملي شروطا عليه بمقدار حصولها على المعرفه من ناتج تحليل الشفره الوراثيه للانسان. تحليل الجينوم البشري لم يكن فقط هو التعرف على الشفره الوراثيه للانسان، ولكنه تعرف كيف يؤدي عملا روتينيا بشكل اسرع. صحيح لم يتم الاستفاده منه لان لم يتم حل الامراض الوراثيه للانسان حتى هذه اللحظه. سبحان الخالق ومن يحمي السر. الموضوعيه، كلمه موضوعيه، لو حد حابين نعرف الموضوعيه يعني حد يقدر يقول لنا موضوعيه يعني ايه؟ تجرد من الاراء الشخصيه والتركيز على صلب كويس، يعني التجرد من الهوى. يعني التجرد من الهوى. طب ايه رايكم نقولها بشكل تاني؟ دراسه جميع العوامل دون تحيز. هي دي. يبقى دي الموضوعيه. عدم التحيز. اخلاقيات البحث العلمي اللي حضرتك كنت بتقوله بقى، ان ازاي يبقى ان الدين لو موجود، ان العقيده لو موجوده هتاثر، يبقى في شخص تم تربيته على اساس اخلاقي سماوي، وبالتالي يستطيع ان يسلك سلوكا يخاف فيه ما يعتقد. فسواء عالم او غير عالم، لا، هي القصه هنا ان في اخلاقيات ومحطوطه وده. لكن هل تعتقد حضرتك ان ده كافي؟ ليس كافيا بالمره، لان صلاتنا بالله سبحانه وتعالى تختلف من فرد لفرد ومن انسان لانسان. والله سبحانه وتعالى. يبقى اذا الاخلاقيات السماويه في سلوك البشر تحتاج الى ضمير يقظ. طيب ضمير يقظ يعني ايه؟ ضمير يقظ يعني ضمير حضرتك يقظ زائد ضمير حضرتك يقظ زائد ضمير حضرتك يقظ زائد ضميري انا ميت، فبالتالي كون نسبه في المجتمع من الضمير اليقظ. طب دي تجيبها ازاي؟ يعني جزيئات بتحدد المجتمع. لا ده طب الفرد نفسه بقى هل هو متدين او مش متدين؟ هي حاجه ميزه لكن هي مش كل حاجه. هي ميزه لكن مش كل حاجه. القاعده ان انا عشان ابقى عالم كويس بعمل بحث ابقى بخشى، يعني اعتقد ان لا يخشى الله في بحث علمي. مفيش مشكله، احنا بنتكلم في سلوك باحثين. أيوة. ازاي في سلوك باحثين؟ قلنا ان ده تدين متدين او غير متدين. انت حضرتك متدين، انا غير متدين. انا ما بتكلمش في يبقى صلاه وصول. يبقى ده التزام. ده الالتزام. ما هو التزام ده في الاخر جزء المعاملات ان يكون سلوكه قويما. تمام. مظبوط كده؟ لما يكون سلوكه قويما
طب انا مش هقدر اضمنها على بقيه الناس. ماذا عنه في شرائع؟ مش هيستمر في ده. وليكن مش هنستنى بقى بعد ما يضر المجتمع، مش هنستناه. طبعا لازم. ودي بقى تيجي الحته بتاعت اتفضل. هي اعتقد الفكره بتبقى في الشخص من جوه اصلا، يعني كلمه التدين في حد ذاتها مش كلمه هو بيجيب الدين وبيصلي وبيصوم، قد ما هي فكره تعامله مع البشر اللي حواليه. فالجانب العقائدي بيني وبين ربنا ديت حاجه، جانب التعامل مع البشر دوت واستنباطي الاخلاق اللي جات لي عن طريق التراث الديني بتاعي حاجه ثانيه. زي اليابان ما عندهمش مثلا علاقه بينهم وبين ربنا بالحال مثلا اللي عندنا احنا في مجتمعنا هنا الشرقي، بس عندهم اخلاقيات علميه محترمه جدا بنحترمهم فيها، اخلاقيات تعامل مع بعض عاليه جدا. هي الفكره فكره ان البشر نفسهم اخلاقياتهم عامله ازاي. بالمناسبه اليابان اتفضل يا فندم. اتفضل. لا اتفضل. لا انا برضه عايز اكد على الكلام واكد عليه من ناحيه ثانيه. هو ليس الجوهر هو جوهر العقيده او التعامل بين الفرد وربه، انما هو الجوهر بالايثكس او الاخلاقيات العامه للعمل المهني للعمل العلمي. فممكن اكون انا علميا كويس بس عقائديا مش كويس، والدليل على كده عندنا شخصيات قد تكون غير متدينه او غير مرتبطه اصلا باديان، زي ما الاخ ضرب مثال باليابان، وانا كنت اضرب مثال بعلماء زي اينشتاين، جان لوك، كينز، الفلاسفه الكبار في فتره القرنين 18 و 19 معظمهم ما كانوش متدينين حتى بالتدين المسيحي او التدين الارثوذكسي والكاثوليكي الموجود في اوروبا، انما قدروا ينتجوا ويطلعوا برودكشن انتاج علمي قادر على تحريك جميع الاجيال دلوقتي، ليس في اوروبا فقط انما في اوروبا، وانتقل لامريكا وانتقل لنا هنا في منطقه الشرق الاوسط، وانتقل لليابان والصين، وكلنا بنشتغل عليه. يعني حتى حضرتك من شويه كنت بتتكلم على فرانسيس بيكون طبعا كلنا قرينا، انا شخصيا قريت ان هو كان لا يؤمن باديان، ملحد كما قرات، يعني انا مش واثق من المعلومه انا قلتها بس كما قرات، بس حط الاساس العلمي او الاساس الفلسفي لعمليه البحث العلمي. فرانسيس كان لا ديني. كان لا ديني يعني كان معلش الموضوع يعني في كتب كثيره جدا تتحدث عن العلاقه ما بين العلم والدين، لكن انا هاخد من كلامكم واقول لكم على حاجه. عشان افصل ما بين شيئين لازم كل حاجه يبقى ليها ادوات، وكل حاجه ليها ادواتها يعني ليها العوامل اللي تجعلها تنفصل باجراء عملياتها والمنتج الناتج منها. ولا انا غلطان؟ طيب ممكن اضيف حاجه صغيره؟ اتفضل. بضرب مثال تملي في فكره النظريه والتأويل في داروين التطور. ساهم عمل حاجه عظيمه قوي في نظرته للتطور، لكن اولها المنطق العشوائيه يختلف معايا انا في عقيدتي مع التطور. انا شايفها تطوير مش تطور، هو شايفها تطور عشوائيه، انا شايفها لا، في خالق ادى يعني كان بيدير العمليه ديت بمنطق حكيم. بيجي في الاخر بنبص لها على منظور التأويل، وديت حاجه راجعه بتختلف بيني وبينه، لكن في النظريه العلميه في حد ذاتها اعتقد ان العلم يمحو التأويل. العلم يبحث عن الحقيقه لكن في تأويل الحقيقه ديت ناتجه عن ايه؟ بتختلف من حد للتاني للتالت للخامس. لا انا هاخد من كلام حضرتك معلش، من في موقف جاليليو، ومعلش هو في ناس الموضوع بيختلط موضوع، معلش انا مش بصدده خالص نهائي، الموضوع العلمانيه وموضوع الباحثين الذين يعملون في العلم. لويس باستير جاليليو لا يكن عنده، برغم ان هو كان عالم مكتشف، لكن لم يكن يملك القدره على اقناع كنيسه. قدره الاقناع بتاعت الكنيسه عندها جمود، او يعني كان في انفصال واضح ما بين التفكير. لويس باستير نجح في ده بعد كده، ولويس باستير اهتم بالمواد والطرق. كان ايه معلش؟ المواد والطرق. يعني ايه اهتم بالمواد والطرق؟ الماده بتاعته ازاي انا هشتغل على ماده، هشتغل على بكتيريا، ازاي هشتغل عليها، ازاي يبقى منها منتج، ازاي اصنع المنتج.
وده جاي في مرحله من المراحل اللي احنا هنتكلم فيها، ان انت ازاي تكتب بحث علمي، تكتب بحث علمي. اسس الطريقه دي من قديم الازل لويس باستيل، وكان الغرض الاساسي منها هو اقناع الكنيسه. الكنيسه كان عندها جمهور. فاذا احنا بنتفق على حاجه، ان احنا عندنا اساسا فرضيه، وان الفرضيه لازم يبقى لها تجربه، وان التجربه لازم يبقى لها نتائج، وان النتائج لازم احللها احصائي واستخلص منها توصيات، وان التوصيات يجب ان تكون تطبيقيه او تخدم العلم فيما بعد، وهذا منفصل تماما عن الدين. طب انا بس تعليق صغير، بس حضرتك أليس من الظلم ان نقارن بين موقف جاليليو مع الكنيسه وموقف لويس باستيل مع الكنيسه؟ جاليليو مع الكنيسه كان في نهايه القرن 16 ومطلع القرن 17، لويس باستيل كان 1840 1850 لو انا بنتكلم بين 200 سنه. لا انت كلامك صحيح، بس انا عايز اقول هي ان العلم، خلينا ما نظلمش جاليليو زي ما حضرتك بتقول، ان العلم قد تم تطوير ادواته بحيث يكون ماده مستساغه لدى الكنيسه. والكنيسه كمان طورت من عقليتها، يعني الكنيسه بعد كلام جاليليو بعد يعني الكنيسه في القرن 16 ليست الكنيسه في القرن 18. اذا القصه بتختلف، وقلنا لو هنتكلم عن موضوع علاقه العلم بالدين ان دول مكونين مختلفين، زي بالظبط لو هنتكلم عن علاقه العلم بالفلسفه ان دول مكونين مختلفين تماما. علاقه العلم بالفلسفه مكونين مختلفين. مكونين مختلفين تماما. ان بعض الاشياء فيها هو في الاخر بيقول لك ان انت بتاخد درجه في درجات فلسفه العلم، وان تسميه الفلسفه بمكون، او ان انت تقول فلسفه الدين او تقول فلسفه الفن او تقول فلسفه ده غير صحيح بالمره، وهذا خطا شائع متعرف عليه داخل جمهوريه مصر العربيه وداخل البلاد العربيه. الفلسفه جزء كائن مكون بذاته يحمل مكوناته من التامل والوصول الى الحكمه، اما العلم احنا شرحنا خطوات، ودي جزئيه ثانيه. نعم مش متفق، خلاص خلينا نخلص. بس مش وقتها يعني لا علم بدون حكمه. هو تعريف الحكمه، تعريف الحكمه في حد ذاتها ده جزء من الاجزاء، ولازم انا هختم اللقاء بيها. ايه الفرق بين العلم والمعرفه والثقافه والحكمه؟ ده دول اربع مكونات اساسيين لازم نعرف يعني اساسا اللي موجود. هو كان هيشيل عني عبء طبعا اللي كان موجود. موضوع الاخلاقيات هو ده، عشان انا كنت بقول لحضرتك درسته امتى، لان الموضوع يعتبر دراسه الاخلاقيات في البحث العلمي، وقلنا كنا بنسيبه لضمير الشخص ومدى تدينه او عدم تدينه، ان هو بيراعي ربنا او ملوش صله بربنا. لا، ده بدا يتحط لها قانون، لان الناس بدات تختلف في صلتها بمن خلقها، فبالتالي لازم يتحط لها قانون عشان تقدر تنتظم عليه وما تختلش، ويبقى له ثواب وعقاب وازاي يقدر يبقى. عايز اقول لحضراتكم ان في موقع علمي يسمى موقع سكوب، لو حد دخل عليه في مجلات علميه ودورات علميه، في ثانيه بمجرد ما تحط اسم البحث بيجيب لك هو واخد انهي جزء من انهي بحث من انهي ركن على مستوى العالم. يعني لو انت باحث في مصر وخدت جزء من الباحث في امريكا، هذا الجزء يقدر بسرعه جدا يجيب لك. بس طبعا في مشكله لو كانت الابحاث متسجله. لا، كل الابحاث بتبقى متسجله. لا يعني مثلا يعني انا ممكن احتكيت الموضوع دوت بره، انما هنا في مصر مثلا اكتر من 70% واعتقد يعني او كما رايت من 70% من الابحاث الموجوده في الجامعات المصريه وجامعات الشرق الاوسط عموما مش مدرجه في وسط القانون المهني. معلش برضه هو احنا مش بصدد هذا الموضوع، لكن انت مصر تفتحه. احنا بحوثنا بتتاخد في دول وبتطبق.
جميل طبعا على دماغنا. انا عاوز اقول لك معلش احنا بحسن اللي حضرتك ده ظلم لينا. لا هو ظلم. ده ظلم لينا، ده ظلم لينا. لا احنا بحسنى بتتاخد في ودول قريبه جدا مننا وبتطبق. لا يعني انا مثلا احتكيت بالموضوع، كان عندنا احد الشخصيات كنت محتك بيه كان بيحصل على درجه الاستاذيه، فبعد ما قدم البحث بعدها ب5 سنين او ب7 سنين اكتشفنا ان البحث بتاعه منقول من حته ثانيه. يعني بعد 7 سنين وبالصدفه. هو هنا بقى شو احنا بنرجع للموضوع. المسؤوليه وانا ببقى باحث ببقى واثق. بنرجع لموضوع اخلاقيات البحث العلمي. وليكن بعد 50 سنه ولو يكن هو ذهب الى ربه، كون اكتشفت ان هو اخذ جزء مش بتاعه ولا ينص عليه، اقدر انزع منه الدرجه زي ما منعتها. وده الغرض الاساسي من اخلاقيات البحث العلمي. ان ليه موضوع الاخلاقيات؟ بمناسبه ان حضراتكم يمكن بتحبوا جدا الثقافه العامه، لكن نقول الاول الانتاج العلمي ولا الاخلاق؟ طب الاخلاق الاول ولا الفلسفه؟ هي حضرتك لا، هي الموضوع ان هناك مجموعه من التاملات تؤدي الى مجموعه من الاخلاق، وان المجموعه من الاخلاق تؤدي الى وجود انسان قوي يستطيع ان يقوم بممارسه العلم داخل مجتمعه. دي كانت المنظومه القديمه جدا. لكن في العصر الحديث الوضع اختلف. ان الانتاج العلمي يسبق الفلسفه ويسبق الاخلاقيات. وهذا ما نعاني منه. حضرتك لحظه، هي مش 1 2 3 في وجهه نظري، هي دايره، هي حلقه، هي حاجه بالصوت. وليكن خلينا في اول انسان. خلينا في اول انسان بس ماشي. تعالى نتكلم. لو هنجيبها بمنظور فلسفي، منين عرف البشر وجود اله؟ تاملات سيدنا ابراهيم. تاملات، بحث، كوكب، نجم، قمر، ثم اكتشف في الاخر ان لا مش هينفع يكون المحسوس دوت هي مرحله فلسفيه. كويس في الفلسفه. ماشي، مرحله فلسفيه، مرحله تامليه. تمام كده. ازاي يستقيم مجتمع بدون اخلاق؟ ازاي يستقيم مجتمع علمي بدون اخلاق؟ لا انت وجه بص يا سعادتك اللي بيتقال. لا انت ازاي يستقيم مجتمع بدون علم؟ لا انا اقصده حاجه ثانيه مختلفه تماما عن اللي حضرتك بتقوله. بص يا سيدي الفاضل، لازم تماما ان ما نقصدش ده، لكن ان احنا اللي نقصده ان الانتاج العلمي سرعته اكبر جدا من التامليه في هذا العصر، وسرعته اكثر من وجود اخلاقيات تقوم هذا المنتج. بمعنى ايه يا سيدي الفاضل؟ بمعنى ان احنا دلوقتي عندنا علم النانو تكنولوجي. بمعنى اصح عندنا علم اسمه علم الاستنساخ. نشأ العلم وانتج منتجه وتعارفت طرقه وذاع صيته، ثم بحثنا له عن اخلاق. مش ده اللي حصل؟ ولا انا غلطان؟ لا مش فاهم، معلش اسف. يعني حضرتك قصدك ان البحث العلمي جه الاول؟ لا، سبق الاخلاق. سبق الاخلاق المرتبطه. بمعنى اصح ان هناك عالم في معمله استطاع ان يكون نعجه تسمى دل، واستطاع اخر ان يكون انسان، واستطاع اخر ان يكون حيوان كبير يعني ماشي. في الاخر المجتمع لم يحدد له ثوابه وعقابه، ما فعلته صحيحا او غير صحيح. كويس، يبقى ده الاخلاق. انا ما نكرتش. تمام. بس مين اللي سبق؟ العلم، البحث. يبقى احنا بنتكلم على مرحله تخلو من الاخلاق يزيد فيها الانتاج العلمي. يجب على المجتمعات ان تضع لها الاخلاق لتواكب. ده اللي انا اقصده. اوكي ماشي. تمام كده؟ مفيش مشاكل. ماشي. نعم. انا ما عنديش مشكله، بس التجريد من الاخلاق زي ما حصل، يعني اكيد حضرتك في امريكا التجريد من الاخلاق، التجريد من الحضاره. مجتمع بيخلق مجتمع مادي، ما بيخلقش مجتمع حضاري، مجتمع ذا قيم. الذي وضع
قانون الأخلاق للاستنساخ هو الرئيس الأمريكي بيل كلينتون. لا يوجد على وجه البسيط يتحدث في هذا الموضوع إلا هذا الرجل. كلنا متذكرين صراع جورج بوش الابن مع قانون الخلايا الجذعيه، والفتره بتاعت ما بين 2005 وما بين 2002 و2004 و2005 اللي كانوا عايزين يعملوا خلايا جذعيه لعلاج الامراض، وهو كان رافض، وكانت المحكمه الدستوريه نفسها العليا في امريكا كانت واقفه بالمرصاد التجارب يعني. صحيح. بالرغم انها جاءت متاخره عن النتائج العلميه، لان انا كنت قريت ابحاث ان كان في فاينل ريزلتس وصل للمراحل النهائيه وكان قادر على النشر، لانهم رفضوا حتى نشره. ده صحيح. متجهين للبايوتكنولوجي. برضه تخفيف السيلز وهناخدها ونعالجها وندخلها، طبعا ده هيتطرق معاه حاجات كتير بدون اخلاقيه. هو العلم طبعا. هو لك سيدي ان البايوتكنولوجي في مصر من عهد الفراعنه، وان اول سيده في العالم استطاعت ان تمارس البايوتكنولوجي هي السيده المصريه من خلال وضع الخميره البيره داخل عجين القمح. داخل القمح. لك سيدي ان تعرف ذلك. وكلمه بايوتكنولوجي تعريفها بسيط جدا، وهو عباره عن كائن حي يستخدم في تقنيه لانتاج شيء معين. التقدم العلمي بيساعدنا كثيرا أن نعرف حاضرنا، لكنه يساعدنا أكثر في أن نفسر ماضينا. أنا مش هنتكلم في مصطلحات فلسفية، لكن اللي أنا بأكد لكم عليه إن هذه المرحلة من المراحل إن العلم سابق كتير جدا للأخلاق. هو سابق. وأن العلماء هم نفسهم من يحاولون أن يضعوا أخلاقا لما يفعلونه. ممكن نتكلم عشان ان الاخلاق تعتبر نسبيا مطاطه، او انها تتغير من بيئه لبيئه. الاخلاق مقصود بها قانون يحكم ما بين الافراد، ليس فقط تدرجيا من حكم الهي الى عرف شخصي الى قانون وضعي. طبعا احترام الاشخاص ده المنفعه واجب، ده كلام حلو وجميل، بس يا رب نطبقه ان شاء الله. وده كله كان ده بدأ اهتمام الأخلاق والكلام ده. ليه؟ لأن كان قبل هذا التاريخ نقول الدايرة اللي حضرتك بتقول عليها التأملية تأتي بالفلسفة ثم والفلسفة واضح معايير عظيمة الفلسفة والرياضيات من أعظم العلوم. احنا ما بنتكلمش في ده، احنا بنتكلم إن في سباق محموم ما بين الأخلاق وما بين الإنتاج العلمي، وأن الإنتاج العلمي أصبح أحيانا كثيرة بالأخلاق، وأنه يحتاج إلى وضع أخلاقيات في خطواته حتى يتم تقنين. طب ده في وجهة نظرك مظبوط؟ إن إحنا نحط البحث العلمي وعليه قيود قصدي يعني؟ جدا. مش قيود. احنا بنتكلم عن اخلاقيات، في فرق كتير جدا بين قيود واخلاقيات. الموضوعيه اوكي، المصداقيه اوكي، لكن هل تسمح او هل توافق على هذا ان اجعل اختي حامله لبويضات؟ هل تفهم المعنى؟ حضرتك تسمح برضه من نفس الجهه ان يكون هناك نعجه او خراف او ماشيه حامله لهذه الوظيفه. ما هو ده احنا بنتكلم فيه بقى، ده من ضمن الاخلاقيات. تختلف بقى يعني. لا بنتكلم من ضمن الاخلاقيات. بعد سنه 1945 بنفتح مواضيع، بس هقول لكم بعد 1945 تم استخدام مواد كيماويه في الحرب العالميه الاولى والثانيه. الحرب العالميه الاولى كانت اول مره نستخدم المواد الكيماويه وماده الDDT. بعد انتهاء الحرب العالميه الاولى سنه 1914 تم تحويل المواد الكيماويه الى الانتاج الزراعي، ومن هنا نشأت المبيدات. في سنه 1945 استخدمت الذره في الحرب العالميه الثانيه،
واستخدم الإشعاع أيضا في تحسين الإنتاج الزراعي، اللي هي قضية الإنسان الأولى إن هو ياكل عشان تحط له أخلاق. يبقى استخدام البحث، استخدام العلم. فبدأ العلم يعني هي استخدام العلم في ايه؟ مش العلم، يعني مش البحث العلمي المشكله فيه، المشكله في استخدامه بنوجهه ناحيه ايه؟ والمثال اللي كان بيقوله لنا واحنا عيال في الابتدائي، هل يوجد بحث علمي بلا أهداف؟ لا، بيخرج البحث العلمي كبحث علمي ان دوت اشعاع بيحصل بيه كذا، انا بوجهه ناحيه الحروب ولا بوجهه ناحيه السلم. زي ما قالوا، ما هم علمونا زمان في نوبل في ابتدائي واحنا لسه عيال، يقول لنا نوبل كان عامل ده علشان يعمل المحاجر اللي طلعوا منها الفحم والوقود والكلام ده، واستخدموا الديناميت في الحروب. هي نفس موضوع اخلاقيات استخدامات البحث العلمي هو ده وارد، لكن احنا بنتكلم عن اخلاقيات ما زلنا في مرحله ده. لكن اذا كنا هنتكلم على موضوع اخلاقيات التطبيق، اخلاقيات التطبيق موجود، اخلاقيات الفرد نفسه موجود، اخلاقيات اجراء عمليه البحث موجوده. يبقى كلها مكمله لبعضها، ما فيش جزء منفصل. لو انا ما عنديش اخلاقيات كباحث هعمل بحث بلا اخلاقيات، هنتج منتج بلا اخلاقيات. برضو انا عاوز اكون واضح في حاجه مهمه بعد حضرتك. اخلاقيات اللي هي موضوعيه البحث، حاجه لها علاقه بمصداقيه، لها علاقه براءه اختراع، لها علاقه ببحث بموضوعيه، لها علاقه بالكلام ده، دي حاجه. حضرتك ما خدتش بالك من اللي قلناه. لا تمام، دي حاجه يعني دي اخلاقيات لازم نمشي عليها واحنا بحثنا، لكن من ناحيه ثانيه نحن نحتار كثيرا. معلش انا اسف، انا عارف انت عايز تقول ايه، فانا مش بقطع كلامك. انا مش لا احنا بنحتار كتير جدا في موضوع تعريف اخلاق. يعني كل ما وضع للتنظيم في علاقتك مع الاخر هي اخلاق عشان نرتاح. اوكي تمام. نلحق نخلص ولا ايه؟ مفيش. قلنا خلاص ان في اعلان هلسنكي سنه 1983 واتكون الاتحاد العالمي للاخلاقيات، واتحط له 3 مبادئ او 4 مبادئ اساسيه، اللي هي الاحترام الاشخاص والمنفعه وعدم الاضرار نتكلم فيها اهوت، والعداله. ده مثال انتهاك الضوابط الاخلاقيه السابقه. المثل الصرف اللي بيعاني منه العالم حديثا هو ما حدث بالنسبه لابحاث مرض الايدز، ان هو اجرى تجارب على مرض الدول الافريقيه الفقيره. للاسف مش الايدز بس، ان افريقيا تعتبر معمل تجارب كبير للايدز وامراض السرطان وبعض الامراض الاخرى، وانتاج الادويه لشركات الادويه في حد ذاتها كمان. وده للاسف موت في الطبيعي الانساني العالمي. كانوا بيصرفوا ملايين الدولارات عشان يقدروا، مليارات الدولارات عشان يقدروا يجربوا على الانسان في كينيا وفي وسط افريقيا لتاثير الدواء المنتج، الادويه المنتجه، هل تستطيع ان تشفي من السرطان او لا، او تشفي من الايدز او لا. وللاسف كان الانسان فيها. هنا بنتكلم على موضوع الاخلاقيات ومدى ارتباطها. شوف احنا حضرتك سبقت شويه، او احنا بس هو النقاش جميل. قلنا على الباحث ومؤسسات البحث العلمي في حد ذاتها ومحرروا المجلات العلميه. هنا بنتكلم، لو حضرتك افتكرت في البدايه اخونا اللي كان قاعد، فبيتكلم على ان ازاي ان هو نشر البحث. اذا في مدرستين في النشر عموما، ان انت تقدر تنشر بفلوسك، والنشر المجاني ان المسؤوليه تقع على القارئ ما تقعش على منتج البحث. وهنا بتختلف قوه المجله، ودي لها اوضاع كتير جدا. قوه المجله وعامل تاثيرها في مجال البحث العلمي نفسه، وفي الثقافه العلميه، وفي تداولها في ما بين الباحثين في مجال البحث العلمي. وكالات التمويل والمنظمات نفس اللي كنا بنقوله في البدايه، ان لازم ابقى عارف زي ده. من ضمن الحاجات، لو كلنا عارفين ان
في معامل مركزيه في الولايات المتحده الامريكيه تسمى NIH او National Institute Health. دول المعامل ديت كانت بتاخد مصادر من التمويل من القطاع الخاص، من شركات من روبورو، عشان تقول ان التدخين غير مضر بالصحه وانه لا يؤدي الى السرطان تشكيل لجان الاخلاقيات والبحوث الطبيه. طبعا اول حاجه الانسان بيهتم بنفسه فلازم يعمل الاخلاقيات على ده، وطبعا الاطباء ورجال الفقه والاخصائيين ومجموعه من الاشياء. انا كنت محضر حاجات ثانيه بس انا عشان خير الكلام ما قل ودل كنا محضر محاضرتين تانيين، وكان المفروض في ضيف هنا اسمه الدكتور طارق سيد توفيق هو هيتناول الموضوع، لان هو كان عنوان دراسه له في المانيا كامله، لكن للاسف هو علق على لان الطريق الناس قطع الطريق الزراعي. انا بشكركم وتحياتي، ولو في اي سؤال انا تحت امركم فيه. شكرا جزيلا. ارجو ان انتم تكونوا اكيد طبعا يعني فتحنا ابواب ان شاء الله.